السلام عليكم اخوان، امسية سعيدة للجميع. سمعوني مزيان، واحد السؤال الاخوان، جاو الناس بزاف عندنا البرشيد والبني ملال والخريبكه والقلعه السراغنه تيسولوا خويا طارق، انا دفع ليا ال patron في هاد decreto flussi ديال 1/10 اللي تسجلوا نهار 1/7 حتى ل 31/7. خويا طارق انا دفعت بال passeport، واني ال passeport كانت باقا فيه 4 شهور، كاين اللي باقا فيه 3 شهور، كاين اللي باقا فيه عام، كل واحد والتاريخ اللي بقى. واش لا خرجت ليا ال contrat وبدلت ال passeport ماشي مشكل. خوك طارق تيقول لك شوف، ال prefettura ولا ال site ديال ال ministero dell'interno علاش تيبازي على الاسم والنسب، سميتك وكنيتك وتاريخ ازدياد، لحقاش ال passeport une fois تيسالي تي scade تدوز منه 5 سنين تتبدل النمرة ديال ال passeport. الحاجة اللي ما تتبدلش هي la carte nationale، النمرة ديالك تتبقى تابعاك à vie من نهار تتصاوبها اول مرة تتصاوب la carte nationale تتبقى تابعاك حياتك كاملة ما تتبدلش. اما ال passeport، شي passeport الا صايبتيه وتوضر يومين ولا 3 ايام ولا تصبن في ماكينة الصابون ولا شي حاجة، ملي تمشي تصايب passeport اخر تيبدلوا لك النمرة ديال ال passeport. يعني الناس اللي دفعوا في العقود العمل decreto flussi 1/10 ما عندكمش الناس تخافوا، دفعتي passeport وبدلتيه ما كاينش المشكل. وحتى الناس يتعاود هذا السؤال ثاني، الناس تتكون عندها ال passeport فيه عام وتتخرج ال contrat وتتسجل بهذاك ال passeport اللي دفع النهار الاول، ولكن القنصليه تتقول لك خاص ال passeport تكون فيه 18 شهر والتجمع العائلي تيكون فيه خص يكون فيه عامين. وبدلتي ال passeport ماشي مشكل، نهار يصيفطوا لك ال VFS تقول لك شوف خاصك ال passeport تبدلو ولا تصيفط لنا ال passeport جديد، سير بدلو جاي عند خوك طارق انا نتكلف لك بكل شيء. الفكرة اللي بغيت نوصل لك ماشي مشكل، دفعتي passeport وخرجت لك ال contrat وبدلتي passeport ما كاينش مشكل، دفعتي ال contrat بال passeport وخرجت لك ال contrat وجيتي عند خوك طارق وسجلتك وجاك ال rendez-vous، ولا قبل ما يجيك rendez-vous بدل ال passeport ما كاينش مشكل. اللي بغيت نوصل لك ما كاينش المشكل، ما عندكش مناش تخاف. النمرة هي اللي تتبدل، النمرة ديال ال passeport تتبدل فيه الصلاحية ديالو 5 سنين. دفع والله يسهل عليك، ولا خرج ال contrat وبدلتي ال passeport ما كاينش المشكل. الله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع، ما كاينش المشكل. اي واحد خصو شي حاجة مرحبا بك عند خوك طارق. بني ملال، التقدم، فوقاوة مسترال، قلعه سراغنه، املي، فوقاوة كاتب العام، خريبكه، شارع الزلاقه سابقا، شارع محمد السادس حاليا، فوقاوة الراقي، برشيد، ولاد حريز، بيركور 2 مقود مع مصحة الزهر. والله يسهل عليكم والله يسهل على الجميع. واوقات العمل من 9 حتى ل 6 العشية. الناس ديال التجمع العائلي بالجنسيه، الناس ديال التجمع العائلي بالنوله وسطى، اي واحد تعطل عليه ال rendez-vous موعد ديال التجمع العائلي بالنوله وسطى، حاول تواصل مع نيوز مغاربة ايطاليا عند الطرق باش تجيب لك الموعد في اقرب وقت. نجيب لك الموعد، دوز عندنا المكاتب وحنا غادي نقول لك اشنو غدير. والله يسهل عليك والله يسهل على الجميع.